وانتهت مباراة الاهلي ومازيمبي 3-0. الاهلي يصعد للنهائي للمرة الخامسة على التوالي في انجاز تاريخي. مفيش اي فريق في افريقيا حقق الانجاز ده. الاهلي صعد 4 مرات للنهائي، النسخ اللي فاتت 4 مرات متتالية حقق منهم البطولة والكاس 3 مرات، برضه في انجاز تاريخي محدش حققه غيره، وان شاء الله هيحقق انجاز تاريخي المرة دي ويفوز بالبطولة للمرة الرابعة في 5 نسخ متتالية. الف مليون مبروك لكل الاهلاوية. مباراة النهاردة كانت عظيمة، الاهلي رجع تاني يلعب لعبه. النهاردة استمتعنا بالمباراة، كان في بعض الاخطاء بالذات في الشوط الاول، كان في فرص ضايعة كتير، كان مفيش استغلال للفرص، والهدف اللي اتلغى بلمسة اليد صحيحة. الهدف ده لو كان صحيح واتحسب كانت هتبقى مشكلة كبيرة جدا، بس احنا ربنا اراد ان الهدف ده يجي في الوقت ده ويتلغي علشان اللعيبه تفوق وتحس بالجمهور اللي كان مالي الاستاد، الجمهور العظيم ده. النهارده كان في الاستاد ما لا يقل عن 60-70 الف متفرج، الاستاد كان مليان على اخره. الجمهور ده ما كانش ينفع يروح النهارده زعلان، واللعيبه في الشوط الثاني قدموا شوط رائع ممتاز جدا، حققنا فيه المطلوب وصعدنا للنهائي. حطينا 3 اهداف وسام ابو علي حط هدف رائع جدا. والنهارده بجد حسينا ان احنا بقالنا مهاجم، احنا بقى لينا مهاجم يا جماعه. وسام ابو علي من اول مباراه وانا بتفرج عليه واقول ده مهاجم، حتى قبل ما يحط الهدف كان بيضغط، كان بيجري على كل كوره، كان بيدافع، كان عامل ارتباك للمدافعين. هو ده المهاجم اللي احنا كنا بندور عليه طول الفترة اللي فاتت دي، والحمد لله رب العالمين. ربنا يبعد عنه الإصابة ويا رب يفضل على مستواه ويفضل يهدف كده ويلعب بنفس الروح وبنفس الأداء وما ينزلش أداؤه أبدا. أكرم توفيق النهاردة كان ممتاز، لعب أداء رجولي، ومش بس أداء رجولي، لا كمان حط هدف وبيلعب وبيسلم ويستلم ويدافع ويعمل اختراقات ويعمل باصات طولية. النهاردة أكرم بسم الله ما شاء الله عليه، ربنا يحميه من الإصابة. النهاردة قلبنا وقع لما شفناه وقع النهاردة، قلت ده صليبي ثالث ولا ايه، بس الحمد لله رب العالمين ربنا سترها معاه وربنا يسترها معاه في اللي جاي ان شاء الله. اللعيبه كلهم كانوا رجاله بصراحه النهارده، الحمد لله رب العالمين على المكسب. بس برضو كولر معرفش ليه مصمم ما يغيرش. اللعيبه تعبت، انت حطيت هدفين كان المفروض تنزل لعيبه جداد يحركوا الملعب يدافعوا يجروا يعملوا فنتات، بس انت برضو فضلت مش عايز تنزل، وفي الاخر رحت منزل كهربا. والحمد لله ان انت نزلت لنا محمود متولي. لازم يا جماعه نخلي بالنا من الاخطاء اللي تمت النهارده في الشوط الاول، ما تتكررش في مباراه الترجي هناك ولا حتى في مباراه العوده، الا موضوع تضييع الفرص. انت هتلعب في نهائي، مباراه هناك ومباراه هنا على ارضك، لازم تستغل انصاف الفرص، وبالذات مع الترجي شمال افريقيا. انتوا عارفين لو حط فيك هدف هيموت. والنهارده اصلا مازيمبي كان بيلعب وكنت قاعد طول الوقت اقول ايه، احنا بنلعب فرقه من شمال افريقيا ولا ايه؟ كان بالظبط متقمص روح فرقه من شمال افريقيا. الفريق جاي مش عايز يلعب، مش عايز يلعب كوره، عايز بس يقع ويضيع في الوقت، وهو جه على دماغه في الاخر وبقى هو اللي بيجري عايز يلحق الوقت وما لحقش. فاحنا عندنا مباراتين هيكونوا صعبين جدا، في الترجي هناك وعندنا على ارضنا. لازم نلعب مباراه قويه جدا. المفروض المدرب واللعيبه يعتبروا ان المباراه اللي هناك هي النهائي، يخلصوا المباراه هناك. لازم تطلع من هناك بنتيجه ايجابيه ان كانت تعادل ايجابي فوز اي حاجه، المهم ان انت ما تطلعش بنتيجه سلبيه. ما اتمناش ان احنا نطلع حتى 0-0 من هناك او ان احنا نطلع خسرانين، لازم نطلع بنتيجه ايجابيه بتعادل او بالمكسب. وان شاء الله رب العالمين المكسب والثانية عشر في دولاب الاهلي باذن الله رب العالمين. مبروك يا اهلي، مبروك يا جمهور الاهلي يا عظيم، يا جمهور يا اهلي يا عظيم. اعظم نادي في الكون واعظم جماهير في الكون، تستاهلوا المكسب والحمد لله رب العالمين. حتى اداء كان مشرف جدا النهارده. شكرا ليكم ونشوفكم ان شاء الله في المباريات اللي جايه. في الدوري عايزين مكسب، وفي افريقيا في النهائي ان شاء الله رب العالمين، ونتوج بالبطوله الثانية عشر ان شاء الله رب العالمين. سلام.